شبابنا الطيب، راح اعطيكم تحدي، اللي يدخل من ذيك الفتحه، شوفوا هاي مال العماره، شوف هاي البيتونه، البيتونه من الفتحة مال البيتونه، okay، راح يربح ويانا royal pass، واحد ورا واحد. بس اشوف اول واحد، من اول واحد راح يدخل له، لا، من راح يحصل ال royal pass؟ يا ولد يا ولد يا ولد، اي اي والله دخل دخل، والله دخل، كفو، اول فايز بال royal pass. يلا، اي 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 اي، لا هيك، لا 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 لا، لازم يدخل قبل. ارجع ارجع، شنو هاي؟ كلهم دخلوا؟ واي، هذا royal pass، راح نفلس. لازم اعطيهم تحدي قوي هذول الغولة. لا تقول لي رابع royal pass، والله افلس. خلاص، هذا خسر.